نقولوا سي يوسف على ال réservation. اش معناتها؟ كي انت قاري حسابك اللي الطاقة نتاعك استيعاب تاع l'autoconsommation elle est de tant، donc automatiquement عندك برنامج كل عام قداش باش تعطيها، وما يلزموش يفوت هذاك quelle que soit la demande، مهما كان الطلب. Et donc باش ما يخلطش للطلب هذاك، تولي ما عادش عندك compteur، ما عادش عندك agent باش يشوف. نرجعوا للمشاكل اللي كنا نحكي فيها. هذيك حاجة الاولى. الحاجة نعطيك باش ما تخلطش. نعطيك باش ما تخلطش. الحاجة الثانية هو وقت اللي تجي تقول لك هو l'approche plus globale à l'échelle de la nation. صحيح اللي le coût de la STEG اللي باش تخلصوا STEG مهم، mais le coût en devise مهم زاده. كي تقول لي انت اللي dans ce cas-là على 85 فرنك فما 2 فرنك باش يمشيو، و dans l'autre يكلفك 120 فرنك، وكل 120 فرنك فما 40 فرنك باش يمشيو. في اغلى حاجه. في الوقت هذا اليوم وضعيتنا الحاليه، حاجة مهمة باش ياخذ ياخذها بعين الاعتبار. الحاجة الثالثه، كي يقول اللي عندنا 85 فرنك ولا حتى 80 فرنك، هذوما تعملوا appel à candidature قداش عندهم؟ عامين، ثلاثه؟ في 19. OK، عام 30 3، فما حتى واحد اللي نحكي على ال concession، فما حتى مشروع اللي دخل الانجاز. يظهر لي même ما نعرفش اذا كان بداوا في الانجاز بتاعهم. علاش؟ على خاطر خذوا l'autorisation من هوني، جات STEG قصت، par la suite صارت ال grève هذاك اللي في بالنا بهم، ما عادت تحلت الحكايه. كان عملناو الناس اللي شاركوا وخذاو l'autorisation، اخطا ثلاثة ولا اربعة اللي عملوا من الاول بالكل 1 méga و deux petits projets et cetera. الباقي الكل قال لك wait and see، نستنى ايش باش يصير فيهم. ايش باش يصير فيهم؟ entre-temps هو عمل offre à un certain moment، كان فما اسوام نتاع الاستثمار. اليوم تبدلت، جات الحكاية نتاع الكوفيد، جات الحكاية نتاع الصين، الاسوام تبدلت. كلهم رجعوا للوزارة وقالوا لهم نعاودوا نشوفوا الاسوام نتاعنا و les plis اللي شاركنا فيهم. هذا الكل ما نجبدوش عليه، احنا نقعدوا نقولوا pour ce qui est de la concession الاسوام نتاع 4 سنين التالي اللي كنا نعرفوا اللي ما همش اليوم ne sont plus valables. donc كي تقارن هذا بهذا. والحاجة الثالثه، كي تقول اللي هما موجودين، هذايا c'est un truc qui a fait ses preuves، ونحكيو احنا على 23، 24، 25، هما ينجم يحلك الطلب، على خاطر les centrales و les concessions باش يجيوك من بعد 25 كما قال لك هو. تو نقعدوا احنا مربعين يدينا نوقفوا هذوما باش نقولوا لهم لا، راهم الاخرين باش يجيبوا لي باقل. توا en plus الحاجة الاخرى، باش نزيد نمشي لك اكثر واكثر واكثر واكثر. ما تزيدش تمشي اكثر خاطر ما عندي وقت، خاطر ما عندي وقت. على الكابل اللي باش يهز من هون لايطاليا واحد الكل. الحاجة الباهيه اللي باش يصير، bon هو ما باش يصير كان 25، 26. بالطبيعه. وقت باش يصير 26، ريت الحكاية المشكلة نتاع courbe و réservation et cetera باش تتحلي automatiquement. جبدت انت احنا رابحين وهما رابحين في الحكاية هذيا، نحن رابحين زاده ونجموا نسيبوا ال potentiel نتاعنا finalement. واضح. مش.